يا مساء الفل عليكم حبايب قلبي. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده هنعمل مع بعضينا احلى مكرونه بشاميل. اول حاجه هنعملها مع بعضينا هنعصج اللحمه مع بعض. ومعايا اول حاجه لحمه مفرومه، معايا بصل، ومعايا البهارات بقى. معايا معلقه بهارات كبيره، معلقه جنزبيل، معلقه قرفه، وفلفل اسود، ومعايا ملح. مكونات سهله خالص. يلا بينا بقى على الحله. معايا الحله فيها معلقه زيت كبيره، عايزين سمنه براحتكم، بس انا بعملها بمعلقه زيت طبعا عشان اللحمه بيبقى فيها دهون. هننزل اول حاجه بالبصل، وبعد ما ننزل بالبصل هنحط عليه رشه ملح، وهنفضل نقلب في البصل لغايه لما يدبل. مش هياخد لون اصفر ولا ياخد اي لون، لغايه ما يدبل بس. نفضل نقلب فيه كده مع بعض، واول لما يدبل هننزل عليه باللحمه المفرومه زي ما انتم شايفين كده. هنفضل نقلب بقى مع التقليب المستمر، عشان طبعا اللحمه المفرومه ما ينفعش نسيبها عشان ما تكلكعش، لازم نفضل ايدينا فيها ونفضل نقلب. ده شكل المكرونه بعد ما قعدنا نقلب فيها. طبعا شكلها اتغير، وبصوا استوت ازاي، مش مكلكعه طبعا، كل واحده لوحديها. هننزل عليها بالبهارات كده ونقلب. طبعا الريحه بقت تحفه. مع التقليب المستمر نفضل نقلب. شايفين شكلها بقى متحمر وشكلها حلو ازاي. اول لما يبقى شكلها كده هنزل عليها بشويه طماطم. انا بحب احط للحمه المفرومه بتاعه البشاميل بحب احط لها طماطم. لو انتم مش عايزين طماطم براحتكم طبعا، عشان الاكل اذواق. في ناس بتعملها من غير طماطم. نفضل نقلب ونسيبها كده لغايه لما تتسبك ويبقى شكلها احمر كده وجميل. متنسوش الملح، احنا بنحط الملح في الاخر. ده شكل اللحمه المفرومه بعد ما استوت. دي صلصه اللي انا عاملاها بالطماطم، ودي اللي من غير صلصه براحتكم، اللي انتوا عايزينه يعني، دي او دي. الاتنين طعمهم بيبقى حلو، بس انا بفضل اللي فيها طماطم. يلا نسلق بقى مع بعضينا المكرونه. معايا بقى ميه بتغلي فيها معلقه ملح بس، ما فيهاش اي ماده دهنيه، ما بحطلهاش اي حاجه. ننزل بالمكرونه. اول لما ننزل بالمكرونه نقلب على طول، عشان المكرونه طبعا ايه ما تمسكش في بعضيها. مش بنسوي المكرونه يا جماعه جامد، بنسويها نص سوا بس، عشان طبعا ما تعجنش وتبقى المكرونه معجنه. ده شكل المكرونه هي طبعا بعد ما استوت. تاخدش يعني 5 دقايق بس في النار، عشان ما تبقاش معجنه. يلا بينا بقى نعمل البشاميل. معايا بقى دقيق. كيلو الدقيق بياخد 4 معالق، كيلو قصدي اللبن بياخد 4 معالق دقيق. يلا بقى نشوف المكونات. معايا بقى البهارات، فلفل اسود وملح ورشه جوز الطيب، ومعايا معلقه جبنه بريزدون اللي هي القشطه، ومعايا لبن، ومعايا كريمه لباني اللي هي كريمه الطهي. حاطه انا بقى الماده الدهنيه قد الدقيق كده على النار. زيت وزبده او سمنه بس او زيت بس براحتكم. هنزل عليهم كده بالدقيق زي ما انتم شايفيني، وهنقلم بالمضرب. البشاميل ده بقى ما ينفعش نسيبه ونروحه في اي مكان خالص، لازم نفضل كده مع التقليب المستمر. هنزل انا كمان عليه بمكعب مرق بيتحمر كده كله مع بعضيه. بعد ما اتحمر هننزل باللبن كله، كل كميه اللبن على قد كميه المكرونه براحتكم، عايزينه كتير عايزينه قليل، كل واحد براحته في المكونات اللي بيستخدمها، كل واحد يعني حسب ظروفه. ادينا اهو لسه بنقلب البشاميل، نفضل ايدينا فيه كده وننسى، ونفضل نقلب بالمضرب. بعد ما غلي كده هننزل عليه بمعلقه جبنه كبيره. معلقه جبنه واحده بس، لو ما عندكوش جبنه حطوا جبنه مثلثات، مش مشكله خالص. لو ما عندكوش مش مشكله برضو، بس ده بيدي طعم حلو للبشاميل. هننزل بقى بالملح والفلفل ورشه جوز الطيب، بيدي ريحه للبشاميل تحفه. جوز الطيب بالذات بتدي ريحه البشاميل، بتخليه طعمه جميل جدا وريحته حلوه. نفضل نقلب برضو، ما نسيبش البشاميل ونروح في مكان عشان ما يتحرقش من تحت. نفضل نقلب نقلب فيه كده، نقلب. اول لما يغلي بقى كده زي ما انتم شايفين وتقل، هنزل بالكريمه، هدي تقليبه واطفي. طبعا انتوا عارفين عشان الكريمه ما بتغليش، بس كده تقليبه بس. يلا بقى نركب مع بعضينا بقى الصينيه.
هنحط بقى على المكرونه بشاميل من اللي انا عاملاه. جربوا الطريقه دي مش هتندموا ان شاء الله، ما تستغربوش يعني من الطريقه. بيخلي المكرونه تحفه وكلها طريه من جوه ومن بره. هنقلب كده المكرونه كلها بالبشاميل. نص المكرونه مش معجنه ولا حاجه عشان احنا مش مسويينها قوي زي ما انا ما قلت لكم في الاول، عشان ما تبقاش شكلها معجن. هنحط كمان حبه بشاميل. كل الحاجات دي بتخلي المكرونه البشاميل طعمها تحفه، وان شاء الله تشرفكم في العزومه. جربوا الطريقه مش هتندموا ان شاء الله. هنجيب بقى الصينيه اللي هنعمل فيها، هنحط فيها برضو بشاميل عشان طبعا اللي ما تلزقش الصينيه من تحت. هنوزع البشاميل كده في كل قاع الصينيه وفي الجوانب، هنوزعه كده زي ما انتم شايفين. هنوزع على الجناب برضو، الجناب بتاعت الصينيه. ويفضل ان احنا نعمل المكرونه البشاميل في صينيه مستطيله طبعا احسن من المدوره، لان المدوره بتهدر كتير. المستطيله بتساعد يعني، بتعمل عدد افراد اكتر وبتوفر يعني. هننزل بقى بنص كميه المكرونه في قاع الصينيه، هنوزعها كويس في الصينيه من تحت. بصوا المكرونه متغلفه ازاي كلها بالبشاميل. ان شاء الله يا رب تعجبكم، الطريقه حلوه. هننزل بقى باللحمه المفرومه، هنوزعها. هنوزع كده في كل الصينيه، عايزينها كتير عايزينها قليل، كل واحد براحته يعني، براحتكم. بتحبوا اللحمه كتير اللحمه قليل اللي انتوا عايزينه براحتكم. ننزل بقى بالنص التاني من المكرونه كده زي ما انتم شايفين. هنوزعها برضو كويس. المكرونه البشاميل سهله خالص زي ما انتم شايفين كده يعني، ما خدتش وقت خالص. هنوزعها كده مظبوط زي ما انتم شايفين. اتوزعت المكرونه في كل الصينيه. معايا بقى كوبايه جبنه موتزاريلا، هنوزعها برضو قبل البشاميل اللي هي عشان لو حطيناها فوق الوش هتتحرق، فنوزعها كده من تحت. واحنا بنقطع بقى البشاميل يبقى فيه مطه كده والمكرونه تحفه. هننزل بقى بالبشاميل. بصوا بقى انا عاملاه خفيف بيتوغل في كل الصينيه بتاعه المكرونه، بينزل فيها كلها من فوق ومن تحت، بيبقى ايه طعمها من فوق ومن تحت بشاميل وتحفه. طبعا احنا مكلفينه وحاطين فيه كريمه وحاطين فيه جبنه، فطعمه حكايه يعني. هنزل كده بكل البشاميل، ندخلها الفرن على درجه حراره 200، تحمر نطلعها على طول. بنحطها على الشبكه في النص. هنوزع كده كل البشاميل في كل الصينيه. بصوا شكله تحفه ازاي، وبيتوزع في كل الصينيه عشان انا عاملاه خفيف. جربوه خفيف ان شاء الله يا رب يعجبكم. ده كان شكل المكرونه بعد ما طلعت من الفرن، يا رب تعجبكم. بصوا شكلها تحفه. ما تنسوش بقى حبايبي اللايك والشير والسبسكرايب لقناتي مطبخ نيفين، واهم حاجه نفعل الجرس